इरफान इधर इधर एक किनारे एक साइड हाफिज जी भाई जमा कर टाइप का भी लिखा और पीछे तुम लोग पीछे चले ये छोटे और पीछे कर दो आगे आगे चिंता करने में भी हो रहे हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह क़द क़ामतिस सलाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حولا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. على سيدنا حبيبنا محمد بن سيدنا عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انت السلام ومنك السلام عليك وعليك السلام. حجنا وبنا بالسلام وادخلنا جنه دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الكبر وقنا عذاب الحسد وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين وقنا عذاب الانصراف وقنا عذاب الميزان. اللهم اخذنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الكبر وعذاب الاخره. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله
وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا ما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا فلهم عذاب عليم بما كانوا يكذبون إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مسلمون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون إذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا نؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا إذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى وما هم بحق تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أتاها ما حوله سحب الله بنور فتركهم في ظلمات لا يبصرون ثم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كسجب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من السماء كحذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يكتب أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه فإذا أزلم عليهم كابوا وشاء الله لزعموا سميع أبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا سورة المسلمين فادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فإن لم تفعلوا ولا تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين فبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا ويقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين يأخذون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أي تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قال تجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون فعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
قال يعلم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض فاعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون حيث قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما فلا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا احملوا بعضكم من بعض عدوا ولكم لعلكم مستقر متاع إلى حين وتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا احمدوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأهلكم في بلادكم وإلا فرحبون وآمنوا بما أرسلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا ولا كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون فلا تلبسوا الحق بالباطل فتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتعبدون الناس بالبر وتنصرون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة فإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فإذا جئناك من عن اليوم يسومونكم سوء العذاب يسبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم فإذا فرقنا البحر فأنجيناكم وأغرقنا على فرعون وما أنتم تنظرون فإذ بعثنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم الإثم من بعد ما أنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون فإذا أعطينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذا قال موسى لقوم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم اتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم إن بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم فإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم بعد موتكم لعلكم تشكرون وسللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى ولو من تجبات ما أرسلناكم فأسرفون ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذا قلنا ادخلوا هذا البيت فقولوا إن عرضنا حيث شئتم لقد ودخلوا الباب وسجدوا فقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولوا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذا استسقى موسى بقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مثلا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والتابعين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فإذا أخذنا ميثاقكم ولأطعنا فقولوا خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمة لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة من الخاسرين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين إن الذين آمنوا ثم قد ما ذلك فإن الرجال وشد كذبا فإن من الجهاد لما يتبدل منه النهار فإن من على ما يشرب فيخرج منه الماء فإن من على ما يخرج من خشية الله والله بغافل عما تعملون إن الذين آمنوا الذين حادوا النصارى والسابعين من آمن بالله باليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فإذا أخذنا الميثاق ورفعنا فوقكم طورا خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمة لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة من الخاسرين فجعلناها نكالا لما بين يدينا وما خلفها وموعظة للمتقين وإذا قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا تتخذون حزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبشر لنا وحيه قال إن نقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر فأن بين ذلك ففعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبشر لنا ما لهمها قال إن نقول إنها بقرة صفراء فأكل لهم حاجة الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبشر لنا ما هي إن البقرة تاب علينا وإنا إن شاء الله لمنتصرون قال إن نقول إنها بقرة لا ذلول تسير العدل ولا تسكر الحد مسلمة لا شيء فيها قالوا لعنا جئت بالحق فذبوا وما كانوا يفعلون فإذا قتلت نفسا فادعوا فيها الله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا نضرب بأنها كذلك يحيي الله الموتى ويجريكم آياته للناس لعلهم تعقلون وما كسبت قلوب من بعد ذلك فهي كالإنجاز وأشد كسبا فإن من الإنجاز لما تفجر من النهار فإن من على ما يشقق فيخرج منه الماء فإن من على ما يخرج من خشية الله فالله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفون من بعد ما عقلوا يعلمون فإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا فإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا لا تحدثوا إنما فتح الله عليكم ليحاجوكم إلى ربكم فلا تعقلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا ما نزل بينهم إلا يزنون والذين يكتبون الكتاب يأتي ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وإنهم ما كتبت أيديهم وإنهم ما يكسبون وقالوا لا تمسنا من الله أياما معدودا ولا اتخذتم من عند الله أحدا فلن يخلف الله أحدا تقولون هل ما لا تعلمون فالعمل كتب سجاة وأحاطت به خطيئة فأولئك أصحاب النار وهم فيها خالدون فالذين آمنوا بالصالحات أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدوا إلا لله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا لا تحزنوا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ما ظلمتم ما أنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم تخرجون فريقا منكم من دياركم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان فإذا أتوا المسارة بعضهم وقوم حسن لا إليكم يقال فتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب أما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين شروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وكفينا من بعد الرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات فأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول ما لا تهوى أنفسكم استكبرتم فريقا كذبتم فريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون فلما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به لعنة بالله الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله وقد ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده الله بغضب على غضب للكافرين عذاب محين. فإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قال نؤمن بما أنزل إلينا ويكفرون بما وراءه والحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعد وأنتم ظالمون وإذا أخذنا الميثاق فرفعنا فوقكم خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وأطعنا واشهدوا في كل مجال من كل لسان آمنكم بإيمانكم إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين فلن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين فلا تجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر والحسنى فما أفضل بمزحته من العذاب أن يؤمر الله بصير ما يعملون فمن كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى المؤمنين فمن كان عدوا لجبريل فإنه عدو فكل من كان عدوا لجبريل فإنه نزل على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى المؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل من قال فإن الله عدو الكافرين ولقد أرسلنا إليك آيات بينات فما ينكر بها إلا الفاسقون أفكلما عاهدوا آمنا نبذ فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون فاتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملائكة ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر يتعلمون منهم ما يفرقون فيه بين المرء وزوجه وما هم بضارين فيه من أحد إلا بإذن الله يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا من اشتراه ما لهم من خلاق ولبئس ما اشتروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا اتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا أين وقولوا انزلنا واسمعوا وللكافرين عذاب عليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم الله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله سبحان الله اللهم اجعلنا يوم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها ومثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. حتى كثير من أهل الكتاب لو يردونكم بعد إيمان كفارا حسدا من عند أنفسهم بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من الخير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. فقالوا لن يخرج لنا إلا من كان حودا ونصارى إن أعمى عليكم كل حاد برهانكم إن كنتم صادقين. بل آمن سلمى وجهه لله وهو مسلم فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى لا شيء وقالت النصارى ليست اليهود ولا شيء وهم يتلون الكتاب وذلك الذين لا يعلمون من مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله يذكر فيها اسمه صافيا خرابيا أولئك ما كان لهم أن يدخلوا إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. فلله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقال اتخذ الله ولدا سبحانه من له ما في السماوات وما في الأرض كل له قانتون ففي السماوات والأرض فإذا كذا أمرا فإنما يقول له كن فيقول. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله تأتينا آية كذلك قال الذين مثل قولهم وكذلك قال الذين من قبل مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يؤمنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا فلا تسألوا عن أصحاب الجحيم فلا وطرد عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله الهدى ولن تبعث أهواء بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم إن فريقا منهم لا يكتمون حقهم يعرفون الذين آتيناهم الكتاب يتلون حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا النعمة التي أنعمت عليكم وأني فاتقوا العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفع شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعل للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. فإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتي قليلا ثم أضطر إلى عذاب النار وبئس المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك واجعل لهم الكتاب حكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه فلقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة من الصالحين. إذا قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. واستعذ بها إبراهيم بني ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبني ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم لا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تحسبوا بالملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا ونصارى والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من رب الله فليوا بينهم منهم ونحن مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا فإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صدق الله ومن أحسن من الله سبقا ونحن له عابدون. ولا تحاجون في الله وربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم من كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيقول السفهاء من الناس بعض الله من قبلهم الذي كانوا عليه قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم فكذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء للناس ويكون الرسول عليكم شهيدا كما جعلنا القبيله التي كنت عليها الا ان جعل من يتقي رسولا من ينقلب على عقبيه فان كان قبيله الا على الذين هدى الله فلا زاد الله يدي عبادة من بعض الناس للرؤوف الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولين قبلة ترضاها فوليك شطر المسجد الحرام فإنما كنت فولوا وجوهكم شطرا ليس ما كنت فولوا وجوهكم شطرا فإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحكم من ربهم الله بغافل ما يعملون فلئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بجهل ما سيقول لك فما أنت بتابع قبلة وما بعد تابع قبلة بعد فلئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءكم العلم ما لهم إلا من الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم إن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحق من ربك فلا تكونن من الممتدين فلكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات اينما تكونوا ياتي بكم الله جميعا ان الله على كل شيء قدير فمن حيث خرج فليس وسط المسجد الحرام وانه للحق من ربكم الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرج فليس وسط المسجد الحرام فحيث بعثتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون الناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوا المخشوين وليتم من يمد عليكم لعلكم تحفظون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين فلا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون فلا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
الحج البيت ومن تمر فلا جناح عليه يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه الناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وعصوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وسابها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله الذين آمنوا أشد حبا لله ولم ير الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن قوة الله جميعا وأن الله شديد العذاب استبرأ الذين اتبعوا إلى الذين اتبعوا ولهم العذاب وتقطع بهم الأسباب فقال الذين اتبعوا لو أننا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا إلا ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يحتدون. ومثل الذين كفروا مثل الذين يعبدون على اسم الله دعاءهم نداء ثم بكم عن فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا قولوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله ومن استمع غير باكم لا عليه فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتبون ما أنزل الله من الكتاب إن الذين يكتبون ما أنزل الله من الكتاب يشترون ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم النار فلا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب عليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبروا من النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين آتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والساعدين في الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة الموفون بعهدهم إذا عاهدوا والسابقين في البأساء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القتال بالقتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن رضي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب عليم. فلكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وكتب عليكم إذا أحدكم الموت أن أخيها أي وصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. ومن خاف من موت فلا عزم فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير لكم وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا ورب الملائكة والطاعة ما يملك يا الرحمن الرحيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإن لكم ليلة الصيام رفثوا إلى نسائكم حل لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله لكم كنتم تختارون أنفسكم تاب عليكم وعفى عنكم فلعن باشرون وفتقوا ما كتب الله لكم واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشرون وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها للعقاب لتأكل فريق من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأحلة قل هي مواقيت للناس والحج فليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى لا تؤتوا من أبوابها اتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوا من عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوا كذلك جزاء الكافرين فإن أطاعوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن أطاعوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات بشهر فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه مثل ما اعتدى عليكم فاتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة فأحسنوا إن الله يحب المحسنين. فأتموا الحج والعمرة لله فإن وسيتم وسيتم الحج فلا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الحج محله. فمن كان منكم مريضا أو بلازا من رأسه فليصم من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمرتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر إلى الحج. ومن لم يجد صيام ثلاثة أيام فمن لم يجد صيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك أشهر كاملة. ذلك لمن لم يكن أهل حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من الخير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى فاتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم إن كنتم من قبل من الضالين. ثم أعجبتم من حيث أفاض الناس فاستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة من الخلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسب الله سريع الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن الناس من يعجب قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو أعلم بالخسران. فإذا تولى صاعد العبد يفسد في العمل يحرق الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. فإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المحاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة فلا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن سلمتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يعطيهم الله في سلة من الغمام من الملائكة وقد الأمر ولله ترجع الأمور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اجعلنا من جميع برحمتك يا ارحم الراحمين.
وتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا.